قريت له يعني الشعر في وقتها امام محفل من الناس. يعني قلت: ردت انسى عيونك واتعود، واخنق دلال الماي الرد، غمضت عيوني من صورك لانها تعاندني وما تنسد، سديت اذن السامع صوتك لان الدنيا تصيح محمد، اسمع سماعات الدنيا بصوت اللوعي يصيح محمد، البطران يقول انسى محمد، ياهو ما سمى ابن محمد، بشارعنا 30 محمد، دلاعات الدنيا محمد، شذرة بتركية حبابة يلوق محمد، دعواتك لله ما بيها ما توصل من غير محمد، وجهي بكل مراية محمد، واسمي بكل ولاية محمد، وحكي بالحلفايه محمد، ايام محمد بمحمد، طرقاعه لفتني ايش ورطني تعنيت وسميت محمد. الله الله. كلمة لمحمد من خلال شاشة سامراء برنامج تواريخ. والله يعني امنيتي ان يكون محمد قريب الي في اخر ايامي، ولا يكون يعني بيناتنا مجرد يعني سلام الاصدقاء، لان هو فلذة كبدي. يعني اتمنى انه، لان هو ناضج وواعي وانا راضي عليه، خلي ما تبقى من عمري يكون قريب علي. هو الان في بغداد، اتمنى انه يلتحق بي لان انا احتاجه بشكل فظيع جدا، ما يعوض غيره. ننتقل لصورة أخرى.